صراحه مشيتكم فيها يا البنات يا الولاد، واحد الطويجين معقر وسط الطبيعه وفي الباديه. شوفوا معايا واحد الوليد راه تيشم مسكين جاك زوين عثمان جاك زوين، جاك زوين طاجين ما شاء الله، هاو تيشم مسكين. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ هانين ناشطين نتمنى تكونوا فرحانين ونتمنى تكونوا في احسن حال ان شاء الله. راني مازال في الباديه يا احبابي، ولفت ما شاء الله على الطبيعه. شوفوا معايا، خضروا لي عويناتكم بهاد الطبيعه هذه ما شاء الله. شوفوا العصافير وتغريد والوتره، نتمنى تعجبكم الوتره شوفوا احبابي، اليوم جيت نحضر معكم طاجين بالسفرجل والبرقوق بالحم الغنمي. شوفوا وشوفوا الخبيزات يا البنات اللي خبزت معكم في الفران تبارك الله عليا. شوفوا معايا جاو شهوه منهم. شوفوا عندي هنا الحيمات اللي تبلتهم ليله كامله في العطريه، اللي درت معاهم سكينجبير، خرقوم، كركم، الابزار، المروزيه ديال اللحم، القزبر مطحون يابس، شويه القرفه مطحونه والثومه مطحونه وعويده ديال القرفه وريقه ديال سيدنا موسى والملح. عندي هنا زيت العود، عندي زيت المائده، وعندي هنا العسل باش غادي نعسل السفرجل، وعندي هنا 4 الحبات ديال السفرجل اللي درتهم في هذه الانيه هذه، خويت عليهم الماء وغادي نغليهم 5 دقائق باش يسهل عليا نقطعهم. عندي هنا مطيشه البصله وعندي الخيار. شوفوا احبابي، وعندي ماء زهر، وعندي الطاجين اللي شعلت ليه الفاخر ها هو كيسخن. عندي البوطه الصغيره اللي مديره لها هاد اللعيبه هذه على البرد شوفوا معايا ونتمنى تعجبكم هاد الكليسه هذه. يلا بقاو معايا احبابي. بسم الله على بركه الله، اللهم صل وسلم على مولانا رسول الله. عندي الطاجين فوق النار البنات، فوق الفاخر، وغادي نضيف ليه زيت العود وزيت المائده، تقريبا كأس صغير ما بيناتهم. يا الله راه سخون يحرقني وغادي نضيف ليه البصيله اللي قطعتها على شكل طولي. الطاجين راه سخن البنات. والله يا احبابي واحد الجو ما شاء الله ما شهيتكم فيه. وغادي نضيف ليه الحيمات، والحيمات حتى هما الا تبلوا ليله كامله عرفتي البنات تيجيو زوينين، تيجيو شهوه منهم. الا كان عندك الوقت على الاقل تبلوا غير 2 ساعات كافيه صافي. غادي نخليهم يتشحروا ونغطي عليهم البنات، وغادي نمشيو نقطعوا الربيع. خليكم معايا احبابي. القطيف غادي نقطعو هنايا، كاين معدنوس، كاين معدنوس وكرافس. القزبر راه عندي لداخل تنجيبو نديرو في الطاجين ان شاء الله. بسم الله. فيه واحد الرويحه مزوينات ما شاء الله. صافي بركه ما تكثرش. تنجيب الربيع راه عندي لداخل، شفتوا معايا هنا كاين غير المعدنوس والكرافس. الربيع ما كاين، القزبر ما كاينش، شي القزبر ما كاينش. كرافس المعدنوس شي اللي كاين. صافي انا غادي نجيب الربيع من داخل بلاتي، هما كيتقلبوا الحينات نقلبوهم ان شاء الله. وغادي نقطع الربيع والربيع اللي زدت عليه الربيع والمعدنوس.
وهنا عندي السفرجل يا البنات، من بعد ما غسلته مزيان درتو في الماء، غادي يتسلق 5 دقائق يغلى على البوطه الصغيره. خليكم معايا حبيباتي. هنايا البنات ندير الحامض، نسيت ما قلت لكم الحامض. صافي 5 دقائق بالحساب. وهنايا يا البنات غادي نصاوب شلاضه، الخيار وماطيش والبصله. خليكم معايا حبيباتي. هانتوما حبيباتي، من بعد ما غلاو 5 دقائق، هاد العمليه البنات كتخلي السفرجل كيتقطع بسهوله كيف ما بغينا، كيف نقطعوه دوائر، كيف نقطعوه على 4. صافي غادي انا نحيد لي هاد الرويسات هادو وغادي نقطعو دوائر. يا ربي على ما قطعت صبعي. شوفوا معايا كيتقطع بسهوله. شوفوا حيت الا كان خضر انا بعدا راه كيضعقني، خاصو منشار، ما كيتقطعش بالزربه. شوفوا كيتقطع بسهوله. من بعد ما قطعتوها البنات، عندي هاد القفاله ديال القرعه غادي نجرب بها التقطاع. راه قطعت ليا واخا كتقطع بصعوبه. نسيت ما جبتش المرشم ديال الحلوى، عندي المرشم ديال الحلوى داك الصغير هو اللي كيقطع ليا مشنف من الجناب. شوفوا حبيباتي، واخا قطع ليا شويه صعيب شويه، معليش راه قطع، غادي نحاول معاه. صافي غادي نبقى غادي على الطريقه هذه حتى نساليو ان شاء الله. وانتم اي حاجه لقيتوها في هذا القياس هذا قطعوا بها. وها حنا رجعنا للطويجين يا البنات. شوفوا معايا واحد الرويحه ما شاء الله. راني عملت واحد البصيله صغيره قطعه شنايف، وغادي نشلل ديك البواطه اللي كان فيها اللحم بشويه الماء باش نروي ما نكثرش. نسيت حبيباتي راني دايره الزعفران حتى هو شعره وعصيه سيدنا موسى. صافي نغطي عليه. هانتوما حبيباتي، من بعد ما قطعته هانتوما كيف ما كتشوفوا راه درت ليه الماء اللي تسلق فيه، رجعته ليه. وغادي نضيف شويه العطريه، شويه الابزار، غير شويه شويه البنات، شويه السكينجبير غير باش يجيو لذيذ. داك الطاجين ما كتكونش فيه المرقه بزاف، اللي غادي نهز المرقه كتكون في الطنجره. راكم عارفين الطاجين ما كتكونش فيه المرقه بزاف. وقرفه يا البنات. كتمشي شفرتي قرصت لي واحد المله يا البنات في رجلي.
السفرجل كتمشي معاه القرفه والحلاوه. واحد شويقيق ديال الملح، ما نكترش بزاف، غير شويه. صافي غادي نخليه هكا، وغادي نزيد عليه العسل يا البنات. والله يا حبيباتي لا نمله، النمل هجم علينا هنايا. عندي واحد القرصه حاره، غندير واحد 3 معالق كبار ديال العسل. صافي غادي نخليه ان شاء الله غادي يكمل طيابو، غادي يتعشل يتعسل يا البنات. بقاو معايا حبيباتي. ها نتوما غادي نخلطو مزيان. صافي غادي نخليه ان شاء الله. بقاو معايا حبيباتي. نسيت يا البنات، غادي نضيف ليه شويه الماء زهر. اللي بغى يضيفو يضيفو، اللي ما بغاش ما متوفرش عنده في البيت ما يضيفوش، غير شويه. صافي غادي نغطي عليه ان شاء الله. هانتوما حبيباتي هاد الطويجين كيف ما كتشوفوا، راني زدت واحد شويه ديال التحميره بابريكا من الفوق. شوفوا معايا واحد الريحه مشهيه تكون فيها يا البنات، مع الحيمات متبلين ليله كامله. غادي نغطي عليه ان شاء الله. هانتوما حبيباتي هاد الطويجين جاو محقرين ما شاء الله. شوفوا معايا ها السفرجل، ها هو زينته بالبرقوق والزنجان. شوفوا معايا حبيباتي، بسم الله. مشيتكم يا البنات واحد الطويجين، ما نعاودش لكم. هانتوما حبيباتي احبابي، شوفوا معايا الطاجين كيطلع، واحد الريحه ماشيه تكون فيها يا البنات يا الولاد، واحد الطويجين معقر وسط الطبيعه وفي الباديه. شوفوا معايا واحد الوليد راه تيشم مسكين جاك زوين عثمان جاك زوين، جاك زوين الطاجين ما شاء الله، تيشم مسكين. هانتوما وشليضه مطيشه والخيار وبصله. هانتوما حبيباتي اللهم اديم علينا نعمه، والعنيدات وتفيفيحات والخبيزه يا البنات، خويزه ديال النور. شوفوا ما حميتو في الحقيقه تتعذبت الله يا حبيباتي. هانتوما ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد الطويجين هدايا البنات وهاد الكليسه هذه. وإلا عجباتكم كيف ديما ما تنساونيش من اللايكات. جمجموني واللي دخل معايا جديد ما ينساش يفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ديالي. نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى تنكون نجيب لكم شي حاجه. السلام عليكم احبابي.